هاي صبايا وويلكم باك بحلقة جديدة من مكياج وبنات. اليوم حنحكي عن موضوع كتير مهم بالمكياج ويلي هو الحمرة. بس قبل ما نبلش ما تنسوا تشوفوا الحلقة للآخر حتى تجاوبوا على سؤال الحلقة تحت بالكومنت سكشن، وكمان ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لقناة ميبلين نيويورك ميدل ايست على اليوتيوب. ضيفتي اليوم كانت معنا من قبل وحبينا نستضيفها مرة تانية. خلونا نرحب مع بعض بميمي. هاي ميمي. هاي صفا، نورتي مكياج وبنات. شكرا على الاستضافة وكتير مبسوطة اني اكون معاكم للمرة الثانية. كتير صبايا كانوا كل الكومنتات عم بيقولوا بدنا ميمي سو حبينا انك تيجي معنا مرة تانية. عن جد شكرا، وهذا الشيء بيبسطني اكثر. شايفة الست كيف متغير شوي؟ ايه الالوان عن جد كتير حبيت، لانه المرة اللي فاتت كان لونه بينك بس غيرت الديكور وصار احلى. وعلى فكرة اللون الازرق من بين الالوان المفضلة عندي. حلو. كمان حبيت اسالك ميمي شو عملتي من وقت الابيسود اللي صورناه مع بعض لهلا؟ كثير من صفرات. الاشياء كثير صفرات صراحه، حتى ما اتذكر الاشياء اللي سويتها، بس المهم كانت صفرة يعني المميزه بالنسبه لي لما رحت لليابان. كانت يعني شيء كثير مميز. اي نو، شفت الصور على الانستغرام كان عن جد حلوين. شفتي كمان الفيديوهات اللي صورت باليوتيوب؟ عن جد يعني الكالتشر كثير مختلفه عنا، سو حبيت انه الواحد بيطلع وبيشوف. انا صراحه بنصح اي واحد يعني بده يسافر يروح يسافر يعني لهيك بلدان، لانه صراحه في اشياء كثير مميزه ممكن الواحد يكتشفها من خلال السفر. كثير حلو. طيب ميمي كمان كان بدي اسالك شو الاشياء الضروريه اللي بتاخذيها معك للسفر خاصه بالميك اب؟ بالميك اب اول شيء طبعا الحمره، هذا الشيء طبعا أكيد. يعني ضروري. وايش كمان مرطب طبعا للبشره، الاهتمام بالبشره، لانه لما نسافر فبشرتنا بتحتاج اكثر للترطيب. وكمان الحواجب طبعا، زي ما انت عارفه انه في المكياج ضروري الحواجب، لانها بتبرز ملامح الوجه، فضروري الواحد يركز على هالشيء. بس صراحه حابه انه اكتشف منتج يعني احطه على حواجبي بوم، لانه بحس بالميك اب عن جد بياخذ وقت كثير انك تعملي حواجبك. ايه صح، يعني من الاشياء اللي انا يعني بالنسبه لي تشالنج هي حواجبي، اسويها كل يوم لانها بتاخذ وقت كثير. ميمي بتعرفي هلا حنحكي شوي عن التاتو براو. التاتو براو عن جد بتحطيهم 20 دقيقه على حواجبك وبيتم اب تو 3 دايز. واو. والشيء الحلو انه حتى لو حواجبك خفيفه او سميكه كثيفه فيك تستخدمي. للحواجب الخفيفه فيك تحطيه على طول الحاجب، اما اذا حواجبك سميكه فيك تحطيه بس على الاطراف او الاماكن الفاضيه. بس ميمي حلقتنا مو عن التاتو براو، حلقتنا مثل ما شايفه عن الليبستيكس. اوكي ميمي، مثل ما شايفه اليوم في عنا كل هالحمرة حنحكي عن السوبر ستاي مات انك. طيب شايفه هنا في دوناتس، على فكره انا كثير بحب الدوناتس، كمان في قهوه، في اشياء غريبه عجيبه. شو راح نسوي اليوم؟ بهالحلقه حنعمل السوبر جيرل تشالنج، بيسكلي حنحط الحمرة ونعمل تحديات. مستعده ميمي؟ كثير مستعده وكثير متحمسه. بس قبل ما نبلش ما تنسوا تشوفوا الحلقه للاخر حتى تجاوبوا على السؤال تحت بالكومنت سكشن. وهلا خلونا نبلش. يلا ليتس جو. طيب ميمي، قبل ما نبلش بالتشالنجز خلينا نبلش بالتاتو برا. اوكي يلا ليتس دو ات. حنحطها 20 دقيقه على حواجبنا وبعدين حيتم اب تو 3 دايز. واو، يعني صراحة هذا يعني هو المنتج اللي راح يساعدك انه يسهل عليك حياتك، وخاصة احنا يعني حياتنا السريعة فيها شوت، فيها سفر، يعني فيها اشياء كثيرة. فيا نبلش. اوكي ميمي، هلا حطينا التاتو براو على حواجبنا، سو حيتم 20 دقيقة. خلينا نبلش بالتشالنجز. شنو راح نسوي؟ هلا حنختار كل وحده منا لون من السوبر ستاي مات انك، نحطه ونجرب ناكل ونشرب. ميمي انا كمان بعرف انه هذا لونك المفضل اللي هو البايونير، لانك استخدمتيه حتى باول ابيسود صورناه مع بعض. ايه اكيد، وحتى هالمره راح اختار نفس اللون اللي هو اللون الاحمر، وحتى متابعيني بيعرفوا قديش انا بحب اللون الاحمر. اما بالنسبه لي ميمي فحاختار اللون اللي كثير صبايا بيعرفوا انه هو لوني المفضل، اللافر. اوكي ميمي، انا هيك خلصت، وانت؟ انا كمان خلصت.
طيب ميمي هلا حنبلش بالتشالنجز، بس قبل حنقول للصبايا سؤال الحلقه. سؤال الحلقه هو شو الشيد من سوبر ستاي مات انك ميمي استخدمت بحلقه كليوباترا بحلقتنا هي؟ اكتبوا لنا تحت بالكومنت سكشن. اوكي ميمي مستعده؟ اكيد مستعده، بس اول شيء شنو هو التشالنج اللي رح نبلش فيه؟ خلينا نبلش بالدونتس لانهم عن جد كتير يامي. شكلهم طيب. جاهزه؟ يا احب يلا. كثير الدونات. اوكي. ميمي مثل ما شفتي اكلنا الدونات وكمان الحمرة ما تغيرت. لساتها تبت على الشفايف صراحه. هلا خلينا نجرب نشرب قهوة. ما بعرف صبايا عنكم، بس انا ما فيي كمل نهاري بدون ما اشرب يمكن شي 5 فناجين قهوة. انا اكثر منك كمان عن إيه. جد؟ كثير بحب القهوه. بيرفكت. هلا خلينا نجرب ونشوف اذا حيكون اي علم من الحمرة على فنجان القهوة. اوكي يلا. ريدي؟ معك حق صافا، ما في ولا شيء على الكوبايه. وانا هذا اكثر شيء بحبه بالحمرة، انك تحطيها وما تاكلي هم انه حتبقى على اي مكان. صح. تشيرز بالقهوة. ميمي هلا حنعمل التشالنج التالي يلي هو حفرجيكي كيف المات سوبر ستاي انك ليبستكس ما بيشقشقوا على الشفايف. فاللي حنعمله حنستخدم الريزيستنت باند، حنكتب عليها ونشوف. اوكي يلا تعدى؟ نشوف. يس. اوكي ميمي هلا بدهم شوية وقت لينشفوا. اوكي. مين وايل خلينا نقيم التاتو براو من عن حواجبنا. اوكي يلا. يلا. ميمي الحواجب كتير حلوين عن جد انا كمان كثير حبيتهم، وهذا البرودكت رح اخذه معي وين ما اروح. على حسابك ميمي. هلا بيكونوا نشفوا هدول، خلينا نجرب ونشوف اذا حيفتفتوا. يلا. نعمل شوية رياضة ميمي. ايه يلا. مثل ما شفتي ما فتفت. بصراحه الليبستيك ثابت، ف it's really good. صبايا هلا حنعمل اخر تشالنج. ميمي حنمسح على شفايفنا ونشوف انه 100% مات. اوكي يلا. يس. مثل ما شفتي صرنا عم نصور من اول النهار ومع هيك منزح شيء واتس سوبر مات. بصراحه اكلنا وشربنا وسوينا كل شيء ولسه الليبستيك ثابت، ومشان هيك انا عن جد بحسه اتس ماي فيفورت ودائما باخده معي. وانا كمان. وهلا صبايا وصلنا لاخر الحلقه. ما تنسوا تجاوبوا على سؤال الحلقه يلي هو شو الليبستيك شيد يلي ميمي استخدمته هالحلقه وبحلقه الماضيه تبعت كليوباترا. اكتبوا لنا تحت بالكومنت سكشن، وما تنسوا تعملوا سبسكرايب على قناه ميبلين نيويورك ميدل ايست على اليوتيوب. ميمي عن جد كثير انبسطنا بوجودك معنا بمكياج وبنات. وانا كمان كثير انبسطت بسوبر جيرل تشالنج اللي استخدمت فيه حمرتي المفضله سوبر ستاي مات انك. وهلا صبايا بنقول لكم ثانك يو سو ماتش فور واتشينج، وبنشوفكم بالحلقه الجايه. باي.